السلام عليكم خواتي، تكونوا بخير بصحة جيدة. المهم لقيتيني يلاه كملت واحد الطلعة، غادي نخرج ان شاء الله من الرباط النواحي ديال عكراش هكا، نخرجوا شوية من المدينة نشوفوا الطبيعة ربيعة. يا ربي يكون الملك، يا ربي يكون الملك. الله الله. هذا يزيد، هذا يزيد. خرج اخويا نبدا شوية الجو. صراحة طلع كنقول غادي النواحي ديال عكراش، نقدر نمشي حتى لا ونمشي لشي بلاصة اخرى الله اعلم. المهم نخرجوا نضربوا واحد شوية ديال الطريق. كاينش البشري واحد الهوا يا سلام. المهم خرجنا بقى لي واحد الطواله هكايا صافي، نخرج من الحضارة. كنا عطاونا شي 60 متر لبنان هنايا، الاراضي يا شيطين. عرفتي لداخل هنايا مع الطلعة كان واحد الصهد، دابا بارد الجو هنايا بارد. واه لا على راحة الله، والماء حتى هو كاين. دابا ما عرفتش ملي غنمشي هنايا، وقيلا غندور هكا ولا ما عرفتش نمشي حتى. عرفتي فاش كنفكر دابا؟ هي في الرجعة، رجعت طلعنا مع هادشي هذا. انتباه شغال، انتباه شغال، شغال دينا شغال. كاين ندور هنايا. يا سلام وو. والله انت الحياة بالله، ناري على طلعة رجعني منها. ناري ناري ريحة الغلم. والله انت هادشي زين. واو خاوية الدعوة. ناري شي طلعني من هنايا. لا ما تقولش خصني نرجع من شي بلاصة أخرى نشوف شي حل. خدامين نشوف نتقى من شي بلاصة الفوق واخا نطلع على رجليا من ليها، أنا ما نرجعش من هنا. ترى البرد كان اول واحد يهبط هنا. الطاكسي، صحاب الطاكسي ديما المشاكل، ما اسمع لا صورت لا حتى شي حاجة. عرفتي فين كتبيسات ما عرفتش ما بقاش نهضر. ترى ما يمكنش. على منظر. باي باي. الله يحفظك. شوفني كنغوت قال لك هذا مالو، هذا حماق ولا مالو؟ ناري على الرويد كيكي. ناري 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 مشيت فيها، مشيت فيها. شرشة باش غادي راه ما يمكنش، ترى ما يمكنش. واو يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي. ناري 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 يا مدار رموك ناري. المعذرة اسمح لينا وصافي. المهم انا قلت لكم راه ما زاد لا بومبا لا حتى شي حاجة، غادي الله صافي زدت بكار وتميت غادي. كلشي في يد الله سبحانه وتعالى. اللي كتفرق عليا ال pneu ديك الخطرات. في الدروج. الفيديو الاخراني لا نحط لكم، لا نوريكم هنايا ولا تلقاوه لتحت، تلقاو ال lien ديالو لتحت من هذا الفيديو. لقيت البياسه في بلاصة البياسه اللي كانت تضربت ليا المرة الاولى، نفس البلاصة. غنصور لكم، نخليكم التصوير هنايا. داكشي علاش درت ليها دابا pneu من تحت هذا ال pneu هذا، غنخليكم التصاور دابا en réglisse. ناري ما تقولش لي مازال نطلع حتى ليها، مشي نجيب الطوري مال ليها ونطلع. الرموك طلع بزز من تما، عاصر الزيت مسكين، غادي بشوية. كاين شي عين هنا ولا ما عرفت. نرجعو نشرب منها، باقا تابعني الطريق. بنادم بدا كيبقى en panne هنا، ونهار تاع طلعات هنا راه ما يمكنش. طلعت ليها القمه وغنشوف اللي كانوا الجبال هكا هابطين، نرجع في حالتي نتسارح شوية ونرجع. كان الطريق مقاده شوية نقدر نهبط لتحت ليه. جيت واحد السد هنا بان ليا صح، شي الكامي ما قادش يطلع. شوف فين تبان الفيراجات ديال سميتها، غنذكر نفس الشيء. بغيت نقول الفيراجات ديال امسكرون. طمكني هذا. واخيرا وصلنا للقمه. كتبان لك الدنيا مقاده من هنا ولكن هابطة من التحت، ما يمكنش. صافي نمشيو نجيبو شي تركيه هنا لتحت، نوقف هنا نشوف الوجهة فين جا هاد جليسه دايرة هنا نريح فيها. كنت نجلس. واه الله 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 على راحة. داري الوحدة هادي واو. نهبطو هنا ندوز من تحت l'autoroute شوية. وقف شي حاجة ثقيلة واقيلا. يا بسم الله. وهو كاين شربها هنا بحال هنا. واش الناس حصدات ولا شنو ولا مازال فهمتش، ولا ديال العام اللي فات. راه الغنم فين سارحه. شحال عندنا صفرت طرد البهيمة. هذا تفرقعت ليه الرويضه ديال اللي من هكايا، داكشي جايب شوية. عرفتي ربي السلامة كون جات حتى لحداك هكايا وقالت ديك بوم الله يرحمك. خصني نطوبل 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 نطوبل. ناري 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 ناري. اوه الغلم مقيله. شنو مقيله؟ يعني صافي شبعات وسط النهار كترتاح بحال ما هكاك، شتا كتجمع. احسن احساس كنتي كضرب شي نعسه تحت شي شجرة، يا سلام. شبعانه الغلم هنايا الدعوانيه. ايه يا وليدي الجرار، ارتاح هنايا. في station station. عاد نشوف شحال باقي ليا. الله الله على بريد، شنو هادشي هذا؟ شحال كدير القصة واقيلا ما تمشيش لهم داكشي ولا ما نعرف. الله هيا تصارحوا. اي اي غلطت في الطريق فاش هذا باقي جاي في الرومبل اللي كنت في دابا. الساعة غلطت، كان عليا ندور على اليسار، ما درتش على اليسار، جيت على اليمين direct. انا كملت الطريق دابا مشيت ليها، غادي نطلب الدور عاوتاني نرجع. بقى واحد شوية غنرجع من الجهة الاخرى. كون هبطت من جهة ال rond-point وهبطت على جهة اليسار كان شوية، كون خرجت دابا في هاد السد اللي لتحت هنايا. دابا انا في الطريق تقريبا شي ربع ساعة هكاك ولا 20 دقيقة تقريبا، شي 20 دقيقة ديال الطريق عاوتاني. خصني نمشي حتى ليها نعاود نرجع، وهذا باقي كيعرج. المشكل كيوقع لك كتكون واثق من راسك بزاف. هذه زعما هي الطريق صافي، وقلبت ال GPS تما سبحان الله العظيم، كان عليا ندور ونهبط وانا خرجت دابا في السد، وصدقت انا زدت لقدام مع الطريق، سبت لور عاود نرجع هكا. واخا ما كيبان لا سد لا ما يحزنوا، ما عرفتش. راه هو السد، راه خصنا نعاود نرجع هكا. ربما تكون طلعت تمايا، الا كانت طلع مشكلة. فت الطريق هنا الاخوان، انا ما غنوصل ليهم حتى باين مثلي غنبقى ندور هنايا، غنبات هنا اليوم ما فيهاش. هذا باقي كيعرج. ما فهمتش الطريق، ما شفتهاش انا كاع من فتها. عطيني هنايا، عطيني بلي خصني ندخل شي بلاصة هنا، كاين ما عرفتش فين. واخا نبقى ندور هنايا، نبات هنا اليوم ما فيهاش. شتا النفس تصيط، كنت بقطعت من هنا بقى فيها خير. انا قربت غادي للسد ونرجع. هاد الهبطه كتهبط لتحت ديالو لا؟ ولكن ال GPS لا لا نهبط انا واحد شوية للفوق ونرجع. باقي القدام شي نوقف واحد شوية نطلع. ما يخلوش الجدار ما ويل اش كيبنيو القصر ديال الاميرة. اميره راه واش بطيت راه يستاهلنيش غتهبطك انا ما هبطيش وصلتنيش. لا نتعطل الطريق بزاف طرت. مازال مبيعش ان شاء الله قيد سير. عندك في العطلة ان شاء الله. ما عرفتش. 06 07. الدريري قال لك اسيدي هنايا غادي يمنعوك، ولكن حنا غنشوفو. قال لي غادي يمنعوك من هنايا، هذا الشيء خليك تدوس. ال gendarme ترى واحد الهوا، واحد النسمه، خص تسارى باش تشم هاد النسمه هادي. Wow، oh my God، oh my God. ما تقولش لي هذا ديال شي واحد. وين ان شاء الله لا دار. ويلي ويلي سدينو، فهمتش هذا ما خلاو من الفقراء والو. دابا عطيني الطريق انا نهبط من هنايا، عطيني الطريق وسط الاملاك ديالو هو. هادو ما خلاو الفقراء شي حاجة بالله. نرجع في حالاتي مع هادشي. ربي السلامة، الزهر معوج. حتى فين جينا. راه قلت لكم هادو ما خلاو للفقراء حتى شي حاجة، والو والله ما خلاو للفقراء شي حاجة بالله. يا ربي السلامة. يا ربي السلامة. صافي بغينا نشوفو الماء، صدقنا احنا في الماء دابا. وال chambrée جديد وما فهمتش انا ضبط ليها ال pneu. ال chambrée ناري، عرفتي بالرجل شحال؟ 4 سوايع ونص الا بغيت نمشي على رجليا. واوك ناري 4 سوايع. قلتها قبل، قلت لكم انا بات هنا، الله حتى انا بات هنا. انا غنوصل مع 6:30 تقريبا ولا. واو واو با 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 يا على زهر، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. والو ما كاين اللي يعتقك انا يا وليدي. يا ربي بلاش من الهوندا ولا شي حاجة، كون غادي للرباط. يا سيدي ربي، يا سيدي ربي، يا سيدي ربي، يا سيدي ربي، ماشي واحد غادي للرباط. هذا ما يوقف لك واخا كتموت. واو نقول 20 كيلومتر تقريبا، 20 جيت فيها و20 مشيت، وعاد داكشي اللي كندور هنايا نقول شي 50 كيلومتر تقريبا. غلطت في الطريق، هاي الرومبا كنت غنهبط من هنا باقي ونخرج هنايا. صدقت مشيت الدورة من ليه، مشيت الدورة من ليه، دخلت من داك النفق واو وجدت الدورة. ها في الاخر رجعت على رجلي. وعباد الله، هل من احد هنا؟ النجدة. الله يتركب عليها واخا تكون. ما عندي ما ندير لك، اصبر. واحد الدري شير ليا بموطور، راه فين وقف؟ قال لي اش غادي هكا نوصلك؟ قلت له انا خويا راه راجع. كون هكا غادي نركب عليها عاوتاني في هاد الهبطه هادي، وغنوصل ديك العين اللي لتحت ولا شناهي نشرب منها. la chambrée les pneus، اسمع قبل كنت جاي فرحان هنايا طالع تك تك تك، دابا راجع. شي كيزلق. ضحكت على ذاك مول الرموك قبيل هنا 100% هو اللي دعا عليا هنا باش تفشات ليه الرويضه حتى هو. اطحن يا ربي شي واحد يوصلني للرباط، يا ربي يا ربي. ويا الاخوان سميتها عين حمام. المهم شربنا شوية مياه ارتاحينا، تحركوا دابا نمشي نرتاح. صاد الله بيك على راي الكاميرا تفضل ليا من ال charge، نكملوها كعبه. السلام عليكم. واو الله يرحم بها الوالدين اخويا. ما كان ما يدار، قلنا نسرحوا شوية مشيت حتى ليا كيتسرح شوف المصيبة كي دايرة. وانا هبطت هنا قبيلة فرحان، قلت جاي من هنايا وفرجت بيسات لي ربي كان وما هزيتش. بيسات بيسات لك البيكارو. وتبيسات لي حدا السد لي هذا باش خايبة جوج رويض. لا بيكالا ولا موطور فما دارت والله العظيم. قلنا زعما نمشيو نبدلو الجوساء فيها خير. هاي الحمد لله الوالدين. كنت كنفكر لها الطلعة هذه ولا سالات بها. الله يرحم بها الوالدين اخويا. الله هاك برد المدينة ديال عين عوده باقا باردة هاك. بسم الله استسلم. عاد عليهم دابا العيالات اللي في الطريق. الله الله الحمد لله باردة. الله يرحم بها الوالدين. هاكا الله الله. ديك العيالات اللي في الطريق. لا فيها هي. عين عوده وقفت عليهم خديت واحد مع الصح. يا سلام. الله يرحم بها الوالدين. الله يخرج سربيتك على خير اخويا. الله يرحم بها الوالدين. الله الله. الله يرحم بها الوالدين. الله. ترى عمر داودي عاود عمر هو مازال نخرج بحال ما كان. تحية لهاد السيد هذا مشى. شتو كون ماشي هو ترى ديك الهبطه اللي كنت هابط معاك فرحان oui الحياة، كنت كنفكر جي طلعني منها، ولكن الحمد لله الحمد لله وصلني بعدا. ما بقى بزاف ان شاء الله بقى نشوف التقدم. قال لي هذا التقدم صيفط فيها ولكن كتبان لي تشرشمات. بقى نكمل هاد الجي 5 ولكن الحمد لله صافي. الله لا باقي عاود. عاد شوف المنظر، اجي المنظر اجي. اي المهم الاخوان راه صايبطه في تقدم. دابا نتحرك دابا للدار. مشيت حكومة ما عمرنا شتي عذاب بحال ديال اليوم. المهم الى هنا تنتهي الرحلة. تهلاو.